السلام عليكم خواتاتي الغزالات، نتمنى تكونوا بالف خير ويلقاكم ان شاء الله هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال. سمحوا لي بزاف على هاد الغبرة هادي، فبسبب شي ظروف كنعتذر بزاف بزاف، ولكن ان شاء الله ما غاديش تتكرر. كما كتشوفوا البنات، اختكم يلاه جات من الخدمة، فراه دابا راها تقريبا 7:30 ديال العشية. فكما كتشوفوا راه مع الدخلة نيشان اختكم كتقصد الكوزينة، ما عرفتش واش كلكم بحالي ولا لا. فاول حاجة كندخل كنطلع عليها باش نشوف شنو غادي نوجد، ما عرفتش واش حتى نتوما بحالي البنات ولا لا. كما كتشوفوا ومن بعد شنو كندير، كندخل كنبدلو حويجاتنا، وراكم عارفين نغسلو يدينا وجهنا، راه كنقيلو في الخدمة. ايوا هي ديك كنوجد ما نلبس، وديك الساعة غادي نبداو العكسي. كما كتشوفوا البنات، فانا هنايا عندي واحد الحريشه، هاد الحريشه هادي ان شاء الله غادي نشاركها معكم قريب قريب، هي وهاد الكيك هادي اللي ساهلين. وهاد الكيك راه كنديرها غير بجوج ديال البيضات، هادو عندي معتمدين ما كيخطاونيش البنات، كنديرهم بالنهار ملي كنكون كنطيب الخبز كنديرهم وكنحيدهم عليا، باش une fois بحال هكا كندخل من الخدمة كندخل عيانه، سوا مع 8:30 سوا مع 7:30. شنو كندير، كنجي كنبغي ندير واحد ال goûter، كنطيب غير بريريد ديال اتاي، كتجينا القضية سهلة باش ما كنشارجيش عليا النهار، باش ما نقيلوش نهار كامل وحنا في الكوزينة. فكنحيد عليا بزاف الحاجات في الصباح قبل ما نخرج صافي، باش ملي كنجي يعني غير كندير غير شي حاجة بسيطة. كما كتشوفوا البنات عمرت بريريد ديال اتاي، مرحبا بكم مرحبا بكم البنات. عندي عمرت هاد البريريد ديال اتاي، وعندي ديك الحريشه كما قلت لكم غنشاركها معكم ان شاء الله، وراه تشوفوها خواتاتي راها كتجي غزاله. فانا واخا البنات كنديرها بالنهار، واخا كنديرها هكا بالصباح، راها كتبقى طرية وهشيشه بحال درتيها غير دابا. فهاد الشيء اللي كيعجبني فيها، هداك الشيء علاش انا عندي معتمدة، يعني واخا ماشي من داك النوع د الحرشه اللي كتخليها كتبان راها بايته ولا كتبان راها درتيها الصباح، لا هذه كتبقى طرية هي. وهاد الكيك هادي، هاد الكيك هادي شوفوا كيجي غزال وكيجي يعني اسفنجي، وراه يعني المقادير ديالو بسيطة. كندير فيه دوك النقيطات كحلين البنات اللي فيه لداخل، راه كندير فيه ال vermicelle، كندير الشوكولا ديال ال vermicelle هكا باش كنبدل لكم. كما كتشوفوا البنات ماشي هيتكم باش كندير فيها هكا الفرماج، شوفوا كي كتجي هشيشه بزاف. هذه هي ديك الحرشه السائلة ديال المقله، غنشاركها معكم ان شاء الله. فمن بعد ما درت ال goûter البنات ضروري كنرتاح شوية، كنتفرج هكا في التلفازه. كما كتشوفوا راه اختكم راه معليه، راه غير كنت كنشوف، راه كما صحابكم كنت كنتفرج النيس، راه غير كنت كنشوفو صافي، غير كنحتاجو هكا نبدلو داكشي اللي كنشوفو النهار كامل. فانا غير كنت كندندن معاها حتى انا التلفازه صحابكم راه كنت كنتفرج النيس، راه والله اختكم ما عقلت على الفيلم علاش كان كيدوي. ودابا صافي من بعد ما ارتاحيت واحد شوية مور ال goûter، نضت نيشان الكوزينة. هادي البنات هادي راه كنت حطيت واحد الفيديو بزاف ديال الناس انتقدوها، قالوا لي راها ما كطحنش راها صغيرة. ها نتوما شوفوا بعينيكم البنات، شوفوا البنات راها كطحن ليا من داك الرفيع، surtout هكا البصله راها كتهاشيها ليا من داك الشيء. ها نتوما انا نوريها لكم تشوفوا بعينيكم، انا راه ما حبستش الفيديو كاع. ها نتوما شوفوا عرفتي كتجيني الا بغيتو تجيكم البصله معسله اولا الفلفله طحنوها تجيكم معسله اولا مطيشه الربيع البنات لا، حيت هي صغيرة ماشي ديال الربيع. شحال قدك ديري الربيع؟ الربيع الا بغينا نطحنو راه خصنا quantité كبيرة، فالربيع لا، ولكن البصله ها نتوما شوفوا بعينيكم. فانا كتجيني هكا الا كنت نشحر غير شي بصيله صغيرة، فما كنحتاجش انني نوسخ هذيك ال hachoir الكبيرة باش نطحن فيها، فهاد الصغيرة صافي كتكفيني. فكما كتشوفوا شحرت يعني هاشيت هذيك البصيله درتها في مقيله، يعني صحابكم شي بصله كبيرة البنات راه المقله راه غير صغيرة، راه غير الكاميرا ما عطياش حقها. كنشحرها في شوية ديال الزيت. هنايا عاوتاني البنات خديت مقيله اخرى كبيرة ودرت فيها يعني شوية ديال الزيت كما كتشوفوا، غادي نحطها تسخن. من بعد ما سخنات الزيت زدت هكا الكفتة، غادي نزيد هكا جوج ديال les rondelles ديال الكفتة، يعني اللي غادي نحتاج للعشاء. فهاد الشيء انا كنجبدها يعني قبل ما نخرج كنجي كنلقاها هكا، فكنجي كنشحرها. فانايا هنايا دايرة كفته يعني déjà فيها la graisse، فما تحتاجوش انكم ديروا الزيت بزاف، فدرت غير شوية. هنايا البصيله كما كتشوفوا بدات كتشحر، نزيد لها واحد المعلقة كبيرة ديال السكر سنيده، وغادي نخليها تزيد تأسل مع بعضياتها حتى تطيح مزيان وتأسل مزيان، ويولي اللون ديالها بحال بني بحال قهوي معسل، راكم عارفين هذاك اللون. هنايا البنات كناخذ هذا الخبز هذا اللي كناخذو من بيم، الثمن ديالو 10 دراهم، فيه 4 الحبات. كما كتشوفوا اختكم كطير، كان يطيح ليا التليفون وقسمتها على جوج، تهرست ليا ناخذ وحده اخرى. فكما كتشوفوا غادي نحلها هكا على جوج. فانا هاد العشاء يعني كنشارك معكم غير شنو كندير من بعد، يعني راكم عارفين الخدمة، راه الغالب الله، راه غير شي حاجة بسيطة هكا، مهم الحمد لله. فكنجي كندير فهاد الخبز هكا شوية ديال la sauce، اي صوص عندكم البنات، اي صوص عندكم، ساموراي، صوص ديال l'algérienne، ديال البرجر، اللي بغيتو، la sauce اللي عندكم. فكدهنوها وكندير هكا هاد الخص هذا. حتى الخص البنات راني كنوجدو، يعني قبل ما نخرج كنجي كنلقاه مغسول ناشف ناضي. غادي تحطوا هكا la dinde fumée وغادي تزيدوا هذيك البصله اللي عسلنا من الفوق. عرفتوا يا البنات la dinde fumée مع ديك البصله معسله راه هما اللي ال goût ديالهم هو اللي كيجي غالب. راه عرفتي كيجي واحد ال goût رائع رائع، راه اللي كيذوقو كيحمق عليه. هذا ساهل وبسيط، كنديرو هكا في النهارات اللي تكون اختكم عيانه دغيا كنزرب عليه. كندير هكا يعني هذيك الكفيته اللي شحرتها، وغادي نزيد لها شوية ديال الفرماج هكا، المربع ديال الفرماج اللي متواجد عندكم، وغادي نسدهم بهذا الشكل هذا. كما كتشوفوا الشكل ديالو كيجي كيشهي. غادي نسدهم بحال هكا، هانتوما انا غادي نوريه لكم. راه ساهل وما ياخذش منك وقت طويل نهائيا، شي حاجة اللي بسيطة. فانا غير كنشارك معكم شنو كندير من بعد ما كنجي من العمل. فما تنساوش البنات ضروري انكم تسدوا بديك العويدات ديال ال cure-dent هكا باش كيبقى واخد الشكل ديالو، سوا سخناه في المقله سوا سخناه في الفران. هنا البنات عندي هاد ال salade هادي انا كنت وجدتها في الغداء وبقى ليا منها، فقلت علاش لا ما نديرهاش في العشاء. تشوفوا هنايا البنات انا كندير هاد ال salade بالمحمصه. فانا من كطلع ليا في راسي الروز و les pâtes كندير المحمصه. المحمصه كنشدها كنسلقها وكنشحرها في شوية البزار والربيع مزيان، ومن بعد كنزيد لها الطون، وكنزيد لها هكا الخس مقطع، وكنزيد لها ال maïs الا عندكم، خيزو محكوك ممكن تزيدو، يعني كتجي خفيفه هكا. كنبدل انا من كطلع ليا في راسي الروز ولا les pâtes كنبدل هكا بالمحمصه وكتجي حتى خفيفه. فانا سخنتهم في الفران، ضروري باش ديك الفرماج يذوب. وعندكم البنات تنساو دوك العويدات ديال ال cure-dent، عندكم تنساوهم، حيدوهم الا كانوا عندكم وليدات صغار باش ما طراش شي حاجة لا قدر الله. وكان هذا هو العشاء ديالي، بسيط وسهل، وهذا هو شنو كندير من كنجي من الخدمه. قدمته هكا مع دوك الطويصات ديال ال flan والكيوي، وغادي نضيف هكا من الفوق شوية ديال المايونيز على ال salade اللي درت. وكنتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم ويكون خفيف ظريف، وان شاء الله غادي نشارك معكم بال détail، والله يعاونكم وشكرا.